بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البعض بيقول ان الصوت واطي، بصراحة وانا بحاول اعالج حكاية الصوت الواطي دي على قد ما اقدر. ربنا ييسر الحال ويطلع مراد الصوت كويس يعني. النهاردة معاكم نجاة السيد، النهاردة الحد موافق 26 اكتوبر، الساعة دلوقتي حوالي 7:30 إلا 6 دقايق تقريبا. طبعا انا بشكر جدا الاستاذ رائد على البوست اللي عمله، لانه حقيقة الامر هو قال ما في نفس الواحد. غير ذلك الانشغالات، وعارف ان انا ما بردش على ناس كتير، بيبقى غصب عني. عندي انشغالات كتير جدا وعندي ظروف معايا يعني منعاني ان انا اقدر ادخل يوميا، ودي معلش بستسمحكم فيها يعني، عشان الفيديوهات برضو ما تطولش. ان في ناس بتشتكي ان الفيديو طويل. يا جماعة الخير، اخر فيديو انا عامله شوف حاطط فيه كيس ايه وحاطط فيه كام سهم. فانا قلت بدل ما اعمل يعني كل سهم لوحده في فيديو، فانا قلت يعني احطهم مع بعض. برضو النهارده هنقول مقال لو ادل بسرعه من كيس 30 ان شاء الله، هنكمله النهارده لحد نهايه اسبوع. هنبدا اسبوع جديد ان شاء الله، وانا بقول ما زلنا يعني على الاقل مضاربيا في خط الامان. طول ما احنا فوق نقطه ارتكاز اسبوعيه، تختلف ان انا اكون تحت نقطه ارتكاز. هناخد كيس 30 وهناخد برضو كيس 70 سريعا، وهناخد معاه العربيه للاستثمارات والتنميه اللي بقالنا كتير ما اتكلمناش عليه غير من حوالي الاسبوع اللي فات، حطيناه لما نزل قاع 26 كده على السريع. بسرعه كده ناخد كيس 30. كيس 30 بعد الويفه الكبيره ديت، واحنا شرحناها قبل كده، قلنا دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 وارتد في ال 11. لو تتذكروا معانا قلنا 3 5 8 11. المهم هنقلب اسبوعي عشان ناخد نهايه الاسبوع عفوا، ونطلع برنامج اللي معاكم واللي في متناول ايديكم واللي المفروض انتوا بتشتغلوا بيه، وهنقول الشغل بتاع البرنامج بيبقى كده. ادي الاسبوع خلاص انتهى، وانا قلبت الشرط على الويكلي. بيقول الهاي بتاعنا 8835 57، يعني 8834 بتاع ده 36 8836. دي اعلى حاجة جابها على هذا الاسبوع. اقل حاجة عمل لنا 8470 و44، تبقى 8470 فقط لا غير. ونروح بقى اخر حاجة اللي هو الكلوز اللي قفل عليه، اللي هو النهاردة بنهاية الاسبوع 8775. واقول له اديني يا عم النجاتية. قبل ما اقول النجاتية 2، النجاتية 1 هقول لكم ايه النجاتية 1 برضه عشان الناس بتسأل كتير. شوف يا اخوانا، لما باخد النجاتية 1 باخد هي الاهداف دي، وهتلاحظ فيه اختلاف شوية. وبعدين باخد ال5 اهداف دول وبحط ده معايا احتياطي السادس. تمام. نرجع تاني بقى للنجاتية 2. ادي النجاتية 2. بيقول لي يا عم الحاج، بس مع الاعتبار ان انت يكون معاك 8775 دي مهمة جدا اللي هو واقف عليها. بيقول لنا ايه بقى؟ بيقول لي ارتكازي 8694. الله، النقطة دي حلوة مش وحشة، تتكرر معانا كتير وظهرت لنا تاني. يعني كاسر نقطة ارتكاز للمضاربين اللي هم الجماعة اللي بيشتغلوا على المضاربة السريعة 8694. أول ما يكسرها ويكسر هيوصل للهدف الهابط الأول. لو ما قدرش يثبت في الهدف الأول، أنا عايز أقول حاجة على فكرة. خط السير يا إخوانا كسر 8694، بينزل يجرب على الهدف الأولاني الهابط، ولو أول ينزل عليه مش بيكسره مرة واحدة، ممكن يطلع يعمل عملية ارتداد تاني، بيحاول بس طبعا ما بيوصلش لنقطة الارتكاز نفسها، قبلها بشوية وبعدين يروح نازل تاني، معناته ان هو هيكسر النقطة دي ويروح للنقطة اللي بعدها 8555 وهكذا. المهم عشان ما نلخبطكمش، النهارده بكرة بداية اسبوع، خلال الاسبوع القادم اللي هيشتغل من بكرة ان شاء الله ارتكازنا فيه 8694، دي ما حدش ينساها طبعا. بكسرها ممكن جدا نروح للهدف الثاني والأول ثم الثالث 8409. وهنا مش باينة عندي ال 8470، اللي باين عندي 8555. طيب معنى كده ان في احتماليات ال 8470 دي ينزل
ياكلها زي الونش لو لا قدر الله ناوي على هبوط، ولو اللي هي مش ناوي على هبوط يبقى كبيره نقطة الارتكاز حده الأقصى 8665 ويبدأ عملية ارتداده مرة أخرى، أو ينزل يعمل قاع تاني 8555، وبكده يبقى عمل لنا القاع التاني اللي هو بيأكد بيه على القاع الأولاني اللي هو 8470. طيب ده في حالة الهبوط بكسر نقطة الارتكاز الأسبوعية. طيب برضو عشان نعرف هيكسر هيعمل ايه بكرة على الأقل، يعني هنشوف برضو على الديل يعمل ازاي. لكن أسبوعي 8884، انت طلعت عملت كام أصلا؟ انت عملت 8836 الأعلى في الأسبوع اهي. يعني وارد جدا ان انت تروح تخترق هذه المنطقة وتوصل لمنطقة ال 8884 أو 8885 مبدئيا، ولو شبط فيها وعداها يبقى مستهدفنا 8994. الهدف الرئيسي عندنا 941 أو 950 تقريبا المنطقة دي. لكن لا ننسى ان احنا عندنا هدف هنجيبه من البلورة السحرية، هو حوالي التريد الرابع تقريبا ما يعادل من 9400 9400 وشوية 9300 المنطقة دي يعني. طيب يبقى انا بالحفاظ هذا الاسبوع على 8700 او 8694 يبقى انا مكمل ان شاء الله عشان ازور المنطقه 8884. لكن ممكن نخلي بالنا هو عمل 8836 ودي معناها انه طلع زارها، معناها ان كانت في عمليه ضعف قبل نهايه الاسبوع ما قدرش يكمل. ده انا يعني حاجه كده، واحد يقول لي ازاي يا عم ده لسه الداتا دي جديده، اقول لك ماشي، هو طالع من رقم معين وطلع، لما جه طلع ادانا 8836 بيقول لي معناته ان الهدف ده لازم يجي منه. طب يجي ناحيته، مش هيجي ناحيته بين يوم وليله يعني، وممكن ما يجيش منه. لو كسرنا الهدف الاولاني الهابط ده معناته ان انا هشبط في العمود الهابط وهفضل اجيب داون لحد ما الاقي حاجه من دول توقفني. ده بالنسبه للاسبوعي. طب احنا عايزين نتحقق ونشوف بكره برضو العمل هيكون ازاي. للاسف الشمع مضربي، طبعا شمعة صغيره جدا، الراجل كان بيرجحنا شمال ويمين، وبالتالي الاهداف على فكره الشموع الصغيره دي بيبقى ليها شموع كبيره عشان تبقوا عارفين، والبرنامج ليه برضو شغل في الشموع الصغيره ازاي اجمعها واجيب منها. عشان كده بناخد الاسبوع الثاني كله بقى كبير على صغير. لكن تعالى نشوف بكره ممكن ايه اللي ممكن يحصل. عندي 8836 زي ما هي، عندي اللوب بتاعي 8775 وقفل على 8775. برضو كالعاده هقول له النجاتيه 2 يا عم نجاتي. بتقول لنا ايه بقى؟ بص يا سيدي، بيقول لنا كده عديلي، عشان تخلي بالكم اللي انا بقوله، عديلي انا شغال تحت نقطه الارتكاز. اذا انت بين نقطه ارتكاز على الديلي اللي هي 8795 ونقطه الارتكاز الاسبوعيه ال 8694، يعني 100 بونت انت بينهم، اما انك تخترق وتطلع لفوق، اما انك تخترق او تكسر وتنزل لتحت. هنا بيكرر لي 8836 اللي هو جاي منها على الهدف الثالث اللي احنا دايما بنأكد عليه ان الهدف الثالث او الرابع، سيان على الديلي، سيان على الويكلي، سيان على المانثلي، سيان على الشهري، سيان على عفوا السنوي، ده يحقق باذن الله تعالى. لكن غالبا الهدف السنوي بيحقق الثاني والثالث بحد اقصى. بتبقى نوادر لما يطلع يجيب لي الهدف الرابع على السنوي. المهم يبقى انا مجرد ما ظهر لي ال 8836 اللي هي هاي اليوم اللي انت شايفه فوق دوت اللي هو دوت، معناته انه ممكن ما يجربش عليه، دي نسبه يعني، خلاص مش هيجرب عليه، هينزل يعمل لنا 8756 8738 ربما 8714. طب النسبة الثانية في احتماليات انه يروح تاني 8836، انه لو راح 8836 دي يبقى هدف الرابع 8872 ما يقفش عندها خلاص بقى ويفضل يكمل على فوق، وهو عندنا على الويكلي 8800 حاجة و8. ان شاء الله يبقى انت عينك على الارقام عشان تعرف تشتغل ازاي. ده بالنسبة لبرنامج القلب الاحمر. طيب نيجي بقى تاني نراجع تاني نذكر بعضينا البلورة السحرية. احنا قلنا هو عمل 8470، وبالتالي لما باخد الرقم على القمة بيبقى عندي بربطه بين الهدف الأول والهدف والتريد الرابع، بقول إن هو ما ينزلش يشتغل على ال 8131 عشان نقدر نوصل لل 11293. لكن وارد إنه ينزل، واخد بالك، لكن المشكلة إنه لو نزل وكسر ال 831 معناته إن هو هيشتغل في عش الضبابير، ربما من التريد الثاني ربما من التريد الثالث، ويحصل اختراق عميق لمنطقة ال 17000 وهي ما
وما زلنا بنكررها مرارا وتكرارا. طيب تعالى ناخد بقى القمة اللي احنا قلنا هنمشي عليها عكسية، بنفكركم بيها تاني. هو نازل من كام؟ نازل من 9831. اوريها لكم على الشرط عشان يبقى الكلام عملي. ادي الشرط بتاعنا اهو 9831 و18 تبقى هي 31. هنشتغل عكس، يعني هدف اول نسبة فوق منه ثم هدف تاني. هو اكيد اخترق الهدف ال 8810 في اول يوم، طبعا قعد يعصلك فيها ولف ودار حواليها كتير جدا، لكنه لم يستطع تاني يوم انه يثبت فيها وجاب داون. جاب داون لحد فين بقى؟ ركز كده معايا. انت معاك هنا 8621. حتى الان هو ما جابش ال 8621، يعني هنا عمل لنا 8760، هنا عمل لنا 8775 لسه. يعني احنا عندي قاع بيقول لي القاع ده او حواليه 8621 8600 8700 ممكن ما كسروش. في حاله عدم كسر القاع ده يبقى ان شاء الله هيطلع جرب تاني على 8810 ومنها يخترق لنا عشان نروح 8923. اول واحد عندي 8150، لكن في نفس الوقت لما باخد حاجات قريبه بيبقى معايا تريد اول وتاني 9490 9300. المنطقه دي نخاف منها قوي قوي، نكون حذرين عندها ان شاء الله باذن الله. ده باختصار على كيس 30. ناخد كيس 70. ادي كيس 70 هنفكركم بيه برضو. اعلى حاجه عملها كام؟ لا مش هي دي، هي دي. بصوا هنا كده عندنا قمه 665 وهنا عندنا قمه ثانيه 672. من الاخر عشان نخلص، لو انتم متذكرين معايا، بناخد القمه وبنحطها في القمه. عندي كام هنا؟ 672 672. لما بدوس على النجاتيه يقول لي التريد الثالث والثاني ما يتكسروش لان كسرهم هيودينا للقاعين. طب تعال نشوف. هنا عندي 504 577 وبعدين 605. انا جبت من الاخر عشان ما اطولش، عشان الناس اللي بتقول الفيديوهات بتبقى طويله، مع ان انا لما بشرحه شويه من بعيد شويه ممكن المعلومه تصل. هي الفكره كلها ان احنا بس نبقى عاملين هولد كده ونحاول نستمتع ونحاول تفهموا معايا الطريقه او تفهموا معايا الشغل ان شاء الله باذن الله. تعالى نتكلم كده ونقول اول ناس ده ليه احنا اتفقنا بقى خلاص ان احنا تريد تالت وتريد تاني ما يتكسرش. هو عمل لنا هنا ال 672 ده كيس 70 ونزل هنا كام؟ نزل له 603. خلاص كده. برضو خلي بالك كده، عد معايا 1 احمر 2 احمر 3 4 5 6 7 8 3 5 8 11 14 16 18 21 3 5 8 11 14 16 18 21 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. يلا يا عم. اعتقد ممكن ناس كتير تقعد تفكر في اللي انا بقوله. المهم انا عندي 504 وعندي 577. اول مره لما نزل من ال 672 قال لي ايه بقى؟ بص كده 603 او 4 وقفل على 611، يعني ما راحش لمنطقه ال 577 ده فوق منها، يبقى بالتالي لازم يطلع يجرب تاني على 645. تعال نشوف هو جرب على كام. 653 وله 648 651. اذا هو واقف فين؟ واقف على التريد الرابع. يا جميل، لما يكون واقف على التريد الرابع بالمنطقه دي ومش قادر يعدي، يبقى المفروض ان انا لو انا مغامر، لان في بعض الناس، انا واحد من الناس ممكن اشتري ورقه ويروح للتريد الرابع ومش هبيعها. انا عارف ان عندي يقين بان انا في المنطقه دي مش هبيع، انا عارف انه هينزل. طب واحد يقول لي الله، طب انت عمال جيت عمال تقول لنا بيع هنا وانزل اشتري هنا، انت تعمل كده، انا ما اعملش كده. انا بقول لك على الصح. انما انا راجل، في فرق بين المنفذ وفي فرق بين المهندس اللي بيسموه ايه مش عارف انا، اللي هو بيرسم الخريطه او بيرسم المهندس المعماري اللي بيقعد يرسم، يعني هنا بلكونه هنا اوضه هنا مش عارف ايه. لكن لو جبت المهندس زي ينفذ ما يعرفش ينفذ، لكن في مهندس منفذ. خلاص. انا بالنسبه لي بشتري على طرق معينه وبستنى حتى لو نزل بيها، انا عارف ان في لفه وهيطلع وهيعمل التارجت بتاعي. يعني في ورق انا شاريه مثلا سيان على مثلا حدود 13 وانا عارف ان هو ممكن يروح مثلا 30 او 25 او 70 جنيه مثلا، هو بينزل يعمل 11 يعمل 10 مفيش مشكله. طلع عمل 16 برضو مش بايعه،
انا عارف انه رايح فين من الاخر يعني. لكن ده مش معناته ان انا بتصرف غلط، لا، لان انا برضو وقتي وظروفي بتسمح لي بذلك. لما ببقى فاضي بقى بشتغل بقى مضاربات يوميا باذن الله تعالى ان شاء الله. المهم 577 وطلع الراجل عند التريد اللي هو دوت، وبالتالي تعال نشوف بقى في النهايه وصل لنا لحد فين. عمل لنا 567 برضه حلو. قفل كام هو اصلا؟ قفل 575 زي ما انت شايف، او نعتبر بجبر الكسر اللي هو ال 95 يبقى 576. يعني الراجل كسر التريد التالت؟ لا ما كسروش، واقف فوق منه، وبالتالي المفروض انه يطلع يجرب حوالين تاني 645. طيب هو عمل كام بقى؟ 595 تقريبا هاي، يعني 596. يعني فين هنا؟ تحت التريد الرابع. تعالى بقى ناخد يا عمي اللي هو عمله. عملنا اللهم صل على النبي 567 دول، يعني 568 وقول له هتودينا فين يا عم الحاج؟ ايه دي؟ ايوه، قال لي ما ينزليش عند ال 545 وما يلعبش عليه عشان يروح لل 757. ده من الاخر اول هدف. بعد كده 1136. السلام عليكم. لا لسه، عشان الناس اللي بتقول بس في استعجاليه وفي بتاع. طب تعالى ناخد الفيديو بيبقى طويل. تعالى ناخد بقى الويكلي، انتهى برضه. اشمعنى هو ما ناخدوش على برنامج النيجاتيف تارجت؟ 595 وكسر، يعني 596. مظبوط كده معايا؟ وبعدين الاقل حاجه عملها 567، يعني 568. انا بقرب طبعا وانتم شايفين ليه انا بقرب. بعد كده قفل لنا على 587. مظبوط، مفيش تقريب هنا. النجاتيه 2 يا عم نجاتي بيقول لي ايه؟ بيقول لي كيس 70. خلي بالك نقطه ارتكازه 583، يعني 584. هو قافل كام الراجل؟ قافل 587، يعني ما زال فوق نقطة الارتكاز. طب برضو نخلي بالنا مع الوضع في الاعتبار 568 أساسي والإغلاق 587. هو قافل على 587. طب إيه اللي هيحصل عند نقطة ارتكاز 584؟ ما يكسرهاش ليه؟ عشان نروح أجرب 595 ثم 603 تقريبا 604، والهدف الرئيسي بتاعنا 615. ده بالنسبة لكيس 70. اول هدف رئيسي ويثبت فوق منه هيبقى لينا كلام تاني وهو 615. ولكن خلي بالك مجرد ما يشبط في اول هدف صاعد يبقى مكمل على الاقل للهدف التالي على الاقل، وبالتالي لما يشبط في اول هابط يبقى ممكن نكمل على الاقل او على الاكثر 559 تالي هذا الاسبوع. نروح لحبيبنا وحبيب الناس اللي قارف الناس ومزعل الناس، العربيه للاستثمارات والتنميه، عشان نوضح لكم رؤية سريعة. العربية للاستثمارات والتنمية. احنا قلنا دايما ايه بقى قبل ما نشوف كده الشكل العام؟ احنا كنا بنتكلم على حتة وشرحنا في اكتر من فيديو. قلنا يا جماعة الخير هذا المنظر، لو انتوا تتذكروا معايا كلامي، قلت المنظر ده يخوف. لو انتوا متذكرين معايا، وعملناه منين بالظبط؟ قلنا المنظر ده يخوف. كنا بنتكلم على كده. الناس كانت بتقول لك بيشتري ويجمع. يا عم يجمع مين بس؟ الله يهديك يا اللي عمالين تقولوا يشتري ويجمع. يجمع ايه ويعمل ايه؟ هو راجل بيجمع يروح ل 126 من قبل ما يروح 26. قلت المنظر ده الاي اي سي خف. وبالتالي برضو قلنا على كيس 30، وقلنا تاني يوم هبط لما قلنا شكل السوق مش عاجبني بالشكل ده، نفس كيس 30 بالظبط. ما علينا عشان ما نطولش. تعالى بقى نتكلم على شكل كيس بتاع ده الاي اي سي بطريقه عاديه خالص كده. يعني لو انا عملت دي كده اهوت مثلا، القمم دي مع بعضها، لو انت تلاحظ قمه اقل، قمه اقل، قمه اقل، قمه اقل، والنهارده قمه اقل. طيب تعالى ناخد القاعان برضو من نفس بعد العمليه دي. هنعمل كده اهوت، وبعدين الاثنين دول احنا هنعملهم كده اهو، وهنعمل ده برضو اكستند رايت كده اهو. ايه رايك؟ شايف المنظر عامل ازاي؟ إذا قمة هنا قاع، وهنا قمة أقل من قمة، ثم عمل قاع أقل من هذا القاع، وقمة تانية أقل من ده، ثم نزل هنا قاع خداعي، وبعدين طلع عمل قمة أقل من قمة، ثم قاع، ثم قمة، ثم قاع، ثم قمة. إذا الشكل العام يا عم الحاج بيقول إيه؟ واخد ترند هابط. هذا يوحي لي الترند الهابط ده بحاجتين فيهم نسبة أعلى من التانية. بمعنى إيه؟
هو ترند هابط، لابد ان يكسر هذا الترند، يا يخش في ترند هابط اخر، يعني يكسر هذا الترند وهو المفروض على النجاتيه التسعه هيدا نهايته، تمام كده، اللي هي منطقه ال 126 27 دي نهايته، تمام، ويطلع يخترق لمنطقه ال 180 مبدئيا. طيب قبل ما نقول يخترق ال 180 مبدئيا، هنقول طب لو كسر الترند الهابط هيخش لي في ترند هابط تاني جديد على طريقه نيجاتيفيه. طب لو اخترق المنطقه دي هيخش في ترند صاعد اخر، هيقلب الايه، هتبقى مثلا من عند ال 80 هتبقى كده، اصبح متشال. تمام. طيب انا بس حبيت اوريها لك كده، اديك شايفها اعمل حاجه بيجمع برضه، ممكن بيجمع. طب بيصرف؟ لا طبعا، هو بيلم شويه ويطلع يرمي، يلم شويه ويطلع يرمي. لكن هنا بقى احنا اتكلمنا على السيناريو اللي هو يعمل ترند هابط اخر غير الترند ده لما يجي يكسر منطقه ال 126 او 127. طيب ما هو ممكن الليله دي كلها نشوفها انه يعمل ترند صاعد، هنجيبه بقى بالنيجاتيف. نجيبه ايه؟ بالنيجاتيف. حاجه عايز اقول لكم عليها، ادي قمه وبعدين اول هبوط، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 النيجاتيف. اللهم صل على النبي. هتفهم حاجه؟ طيب ماشي. نجيب بقى الراجل ده عمل لنا 254، سواء كان وهمي او حقيقي هنقول هو كده، هو عمل لنا 254 هاي. ولو تتذكروا قلنا ايه؟ قلنا تريد تالت وتاني كسره لما ناخد القمه الرئيسيه بتاعته خروج، لانه احتمال يصل الامل الوحيد بتاعنا للتريد لو كسره طبعا هينزل للقاعان المحتمله، واول طبعا قاع هنا هيكون الاولاني، يرتد منه يعمل لنا عمليه ارتداده ونشوفها. تمام كده. احنا كسرنا ال 218، كان الامل في ال 190، خلاص بقى كسر ال 218، انا ما اعرفش انه ممكن يروح 190 ويرتد منها ويطلع يخترق ال 218 ويثبت ثم يروح 244. الحركه دي عملها كتير وما قدرش يثبت، احنا بنقول من الاخر يعني. ثم نزل كسر ال 155 وعمل لنا قاع محتمل اول 127. ركز بقى كده معايا. طيب عمل كام الراجل؟ عمل 126 ويا سلام قفل 144، يعني لمس المحتمل الاولاني وكان داخل على التريد الاول في عش الضبابير وهو منطقه ال 155، عمل 144. تعال نكمل معاه. تاني يوم عمل لنا 150 هاي، 145 150 محطه رئيسيه كان لازم يعمل فيها الحركه ديت عشان يحاول يقول انا مش قادر اعدي، او ان انا هثبت، او ان انا هحوم حوالين التريد الاولاني الصعب دائما زي ما هو التريد الرابع صعب دائما في اختراقه. طيب اليوم اللي بعد منه نط عشان عارف انه صعب، راح عامل ايه بقى؟ عمل له 54 اللي هو بتاع ايه؟ بتاع التريد الاولاني. وراح فين عم الراجل الطيب ده؟ عمل لنا 163، في النهايه عمل كام؟ 178 165 وقفل 166. معناته انه ما قدرش يكمل لمنطقه التريد التاني ال 190، يبقى الخوف هنا من ال 155. ركز معايا كويس قوي عشان الجماعه بتوع الاي سي. اخر حاجه 155 زي ما انت شايف اللي هي بتاعت النهارده، عامل لنا فتح 65 طلع عمل قرش زياده 166 وجاب له 155 ثم قفل على 159. يعني خلي بالك انه لمس النهارده ال 155 اهي اللي هي موجوده قدامك 155 اهي اللون، ارتد منها ارتداده مش قويه. تمام كده. طب ما تيجي بقى نعمل حاجه جميله. ال 126 القاع اللي عمله على القمه العكسيه، طبعا معناته ايه؟ معناته ان انا هشتغل من هنا كده. طب ندوس على النيجاتيف، قال لي بص 140. ركز بقى معايا كده، 100 وكام؟ 140. احنا كان عندنا التريد الثاني هنا من القمه كانت 190، رحلت لما خدنا القمه لوحدها الى المحتمل الاولاني لما بيهبط يجيب المحتمل الاولاني 127، لما ناخده عكسي لازم نطبقه على المحتمل الاولاني في عمليه الصعود. هو ده اللي المفروض. تاني كده هنشيل ال 126 دي خالص، هنوصل لكم المعلومه بسرعه. ادي 254 قلنا تريد تالت وتاني اللي هو دوت 218 190، تريد تالت وتاني يكسروا خروج وانتظروا العب معاه عند النقطه ديت ثم يصعد مره اخرى وبعدين ارميه وبعدين هننتظره في المحتمل الاولاني. اذا هنا المحتمل الاولاني من القمه دي اللي هي ال 127. طب هو عملها كام؟ 126، هاخدها اللي هي 126. يبقى انا كده خلي بالك كده، ركز. المحتمل ايه؟ الاولاني. خلي بالك المحتمل الاولاني ده بيترحل له التريد الثاني هنا لما اخد القاع مع القمه العكسيه.
طلع لي 190. طب اهم حاجه عندي ايه؟ القاعده ما يكسروش 140، حتى لو نزل مفيش اي مشكله ابدا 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 على ال 140. طيب هو لما جينا بقى طلعنا عكسي، اول حاجه هنا عمل لنا كام؟ 144 وقفل 144، يعني اخترق من العكسي ال 140 وقف فوق منها. تاني يوم 145 لو وقفل 150، بيأكد لي على منطقه ال 140. وبعدين تالت يوم عمل لي 163 154 163، هو هنا قفل كام؟ قفل 150 كلوز، مش كده؟ وهنا بقى نطلنا ل 178 165، تاني 178 هنا، يعني طلع فوق منطقة ال 169 ولكنه نزل كسرها مرتين. عشان كده انا قلت ايه؟ قلت بقى لما خدت لكم الصور عملتها لكم كده، قلت لكم اول هدف نخلي بالنا منه اللي هو اللي هنا كان حوالي تقريبا 167 او 168 بالظبط، ما اشتغلش 121 لو تتذكروا، وقلت عنده 168 يثبت في منها عشان يستهدف لي منطقه ال 189 ثم ال 252. دي الصوره اللي عنده. ده كده يعتبر باختصار شديد جدا. لكن هنا بقى ممكن العب لعبه لذيذه كمان، واقول له ايه بقى؟ هنا القمه بتاعته 254، هناخد اللونج تيرم بتاعه الاول اللي هو تقريبا على ما اذكر كان حوالي 26 قرش حاجه زي كده. بص المنظر بقى، اصبح عندي بعد كسر الدنيا دي كلها على اعتبار عملنا القمه وهينزل 140 ما يكسرش، عشان لو كسر يروح 102 وبعدين 83. طب انا عايز احمي ارباح الناس اللي داخله قريب، مثلا هناخد حوالي قمم بتاع ده. بص بقى المنظر، شايف المنظر ده هابط اهو، وهنا برضه هابط اهو. هناخد حاجه كده مسروقه من هنا كده. بص المنظر هنا اهو دوت اللي هو 68 قرش اللو، يعني 69 قرش دي اللي نقدر ناخدها. هنعمل كده ونقول له 69 قرش على القمه الرئيسيه. الراجل بيقول لي ايه بقى؟ بص كده 247 كسر خروج على طول، ما دي طويله بحمي ارباح 28. اذا كنت بتخفف خفف وخلص، ده قمه وقاع عاديين جدا مش قمه بس، بالضارب لانه بينزل ويطلع بينزل ويطلع، وبعدين 163 131 من الاخر يحافظ لي على 131، هي منطقه 127 140 ما يكسرهاش ابدا.